طلب نادي الاتحاد السعودي التعاقد مع حسن كادش مدافع التعاون، وذلك من أجل تدعيم خط دفاعه في فترة سوق الانتقالات الصيفية الحالية. وبحسب ما أوردته مصادر خاصة لذهب تي في، فإن إدارة التعاون قد رفضت الطلب المقدم من نظيرتها في الاتحاد لضم المدافع حسن كادش. وكشفت المصادر أن إدارة التعاون ترفض مناقشة عرض الاتحاد من الأساس، وأغلقت الملف بشكل نهائي بسبب حاجة الفريق لخدمات كادش في الموسم المقبل. وترى إدارة التعاون أن حسن كادش من العناصر الأساسية في الفريق الكروي الأول، ولا يمكن الاستغناء عن جهوده مهما كانت العروض المقدمة له. وكانت إدارة التعاون قد قامت في شهر يناير الماضي بقطع الطريق على الأندية التي تريد حسن كادش من خلال تمديد عقده لمدة 3 سنوات قادمة،